السلام عليكم. راك تشوف هنا القهوة، هنا القهوة حب نرحيوها à la demande، معناتها تحب تدي 10000، 20000، 30000، كيما حبيت، 100000 كيلو، 2 كيلو، نرحيو لك sur place. عندنا قهوة ارابيكا، روبوستا وال mélange. هاد la partie هادية موجودة في المحل تاعنا تاع قسنطينه، معناتها تروح لقسنطينه demander قهوه، c'est la même identique كي تاع Alger، كي تاع وهران، كي تاع قسنطينه، كيف كيف. نرحي لك على حساب شحال حبيت، تحب رقيقه بزاف، خشينه، تاع presse، تاع تلوى، كيما حبيت. emballage spécial carton يحكم الريحه. قهوة ارابيكا 100%، هذه بلا سكر، معناتها ما عندهاش سكر مضاف. la plupart، حنا ما نحكوا كلش، بصح la plupart اللي يتباعوا في البايط هنا في les supérettes كاع زايدين لهم السكر، كل واحد شحال زايد من نسبه، فهمت هذه.